دونك السلام عليكم لا فامي، جيسبيغ que vous êtes ça va. دونك غبرت عليكم واحد شويه بالنسبه للتلاميذ ديال بروميير باك. دونك نتمنى تسامحونا على هذا الغياب الطويل. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو رجعنا يعني السلسله ديال الدروس ديال بروميير باك اللي ان شاء الله نشوفوا في هذا لا فيديو. غنشوفوا الكور ديال لا ميزور دو لا كونديكت ماتيير با كونديكتيميتري او لا كاين اللي كيسمي لا كونديكتيميتري. داكوغ. دونك قبل ما نبداو لا فيديو ان شاء الله نتمنى تدير ابوني في لو كونت انستغرام، ضرب طليله على لو كونت انستغرام، راه كنحط فيه يعني دائما كنحط فيه لي زاستوس. داكوغ. و فيسبوك حتى هو الا كنتي فيسبوك، ولكن كنكون تري اكتيف سور انستغرام. دونك وما تنساش دير ابوني في لاشين انس فيزيك. داكوغ. دونك نبداو على بركه الله. يعني لو كور ديالنا ديال ميزور ديال لا كونتيتي دو ماتيير. دونك ما تنساوش هاد لو كور انه راه واحد لو كور اللي هو تري امبورطون يعني في هاد السنه ان شاء الله وفي دوزيام باك. يلا نبداو على بركه الله. دونك ان شاء الله اول حاجه غنطرقوا ليها في هاد لو كور هي لا كونديكتونس دو لي سوليسيون الكتروليتيك. لا كونديكتونس دو لا سوليسيون او دو لي سوليسيون الكتروليتيك. داكوغ. دونك لا كونديكتونس كنقصدوا بها هي خاصيه تمرير التيار الكهربائي. لا كونديكتونس داكوغ هي خاصيه تمرير التيار الكهربائي دو لي سوليسيون الكتروليتيك، يعني مرور التيار الكهربائي في لي سوليسيون الكتروليتيك. لي سوليسيون الكتروليتيك ديجا شفناهم الطوره الاولى، هما سو سون دي سوليسيون اللي كيحتويو محاليل كيحتويو على ايونات متفقين وكيمروا ليا التيار الكهربائي. دونك واحد الحاجه مهمه اللي خصنا نعقلوا عليها شفناها في السانكيام هي يعني مرور التيار الكهربائي في المحاليل في لي سوليسيون الكتروليتيك. دونك قلنا في السانكيام ان التيار الكهربائي في الفلزات في لي ميتو هو عباره مثلا في لي ميتو هنايا في هاد السيركو غادي نهضروا عليه من بعد. في لي ميتو هو عباره عن انتقال ديال الالكترونات، ديبلاسمون دي زيليكترون. داكوغ. وبالنسبه لهاد التجربه اللي ديجا شفناها في السانكيام هي بالنسبه للتيار الكهربائي لو كورون الكتريك في لي سوليسيون هو انتقال ديال لي زيون. دونك لي زيليكترون ولي زيون كنسميهم لي بورتور دو شارج، حاملات الشحنه. داكوغ. دونك التيار الكهربائي هو ديبلاسمون ديال لي بورتور دو شارج، انتقال ديال حاملات الشحنه. داكوغ. دونك بحال مثلا هاد لو سيركوي هذا اللي عندي، شنو عندي؟ ان جينيراتور دو كورون كونتيني. كورون كونتيني هو داك لو كورون اللي كيكون عنده واحد لانتونسيتي، واحد الشده اللي هي يعني كونستانت ستابل، بقى كونستانت. كورون التيرناتيف هو واحد الكورون اللي كيكون انستابل اللي عقلتو عليه، متناوب، ما عليناش. امبيرمتر، انتريبتور. وهنا عندي واحد لا سوليسيون. داكوغ. دونك عندي هنا واحد جوج لي زيليكترود، ما كنغمروش الاسلاك مباشره في سميتو. كنربطو هاد الاسلاك بواحد جوج لي زيليكترود من الغرافيت. الغرافيت هو واحد الماده كتكون من الكربون. داكوغ. دونك كنستخدموا هاد الغرافيت لانه ما كيتفاعلش ليا مع هاد لا سوليسيون تو سامبلومون، وكيوصل ليا لو كورون الكتريك. دونك شنو عندنا؟ قلنا هنا جوج لي زيليكترود. هاد الالكترود لي او بول بوزيتيف كيتسمى الانود، الالكترود لي او بول نيجاتيف كيتسمى الكاثود. مزيان. دونك هنا نديرو هنا واحد لا سوليسيون فيها تقريبا جو بونس 4 ايون. ديجا شفتو هاد التجربه في السانكيام ونعاودوها. عندك فيها لي زيون ايمينو 4 موان، les ions Cu2+, les ions SO4-, et les ions K+. D'accord. Donc خدينا جوج لي سوليسيون. سوليسيون سولفات دو كوبر فيها les ions SO4-, Cu2+, و لا سوليسيون دو بيرمونغانات دو بوتاسيوم فيها les ions K+ و -4-. خلطناهم متفقين في اون سول سوليسيون ودرناهم. هادي هي لا سوليسيون فينال اللي عندي هنايا. مزيان. دونك شنو وقع لوغسك اون فيغ لانتيريبتور؟ دونك قبل ما نهضروا على الانتيريبتور، دونك اول حاجه هاد لي زيون SO4-, لي زيون K+ ما كيتميجوش باوكين كولور. داكوغ. ما عندهم حتى شي لون. دونك ما كيتميجوش بحتى شي كولور. دونك لا كولور ديالهم يعني ما عندهمش كولور بحال لو. داكوغ. دونك بالنسبه لإيمينو 4-, كيتميز بلا كولور فيولي. إيمينو 4-, كيتميزو بلا كولور فيولي، و Ci2+ كيتميزو بلا كولور بلو. لي زيون ما عندهمش دي كولور. لي زيون الا شفتيهم يعني بالميكروسكوب ما عندهمش دي كولور، ولكن باش كيتجمعوا كيعطيونا هاد لا كولور. صافي باش نصحوا هاد الخطا. دونك شنو وقع لوغسك اون فيرم هاد الانتيريبتور؟ متفقين. هاد ليغوي ديال امبيرمتر ال دي في يعني كتحرك. دونك كنعرفوا ان لو كورون الكتريك راه يعني كيسيركولي في هاد لو سيركوي عندي. هاد لو سيركوي اللي عندي كامل. داكوغ. دونك لو سيركوي اللي عندي راه هو هذا الكورون الكتريك
ها هو كينتقل ليا من البول بوزيتيف للبول نيجاتيف. داكوغ. دونك فاش كتحرك ليه وي كنعرف ان الكورون الكتريك راه يعني كيسيركوي في هاد لي سيركوي كامل، كيهضروا في لي سيركوي كامل. دونك اشنو كنلاحظوا ان لي زيون هاد لا كولور فيولي تجمعات ليا هنايا في حدا هاد الالكترود اللي هو الانود، صافي ولا كولور بلو تجمعات ليا حدا الالكترود يعني الكاثود اللي هو لي بول نيجاتيف. داكوغ. دونك شنو كنستنتجو ان لي زيون ايمينو 4 موان اللي كيتميزوا بلا كولور يعني فيولي كاملهم اللي كاينين في هاد لا سوليسيون كاملهم يعني هاجروا لهاد لا بارتي هادي ولهاد الكوتي هذا. داكوغ. يعني هاجروا فيغ لانود اللي هي البول بوزيتيف. لانود هو الالكترود يعني اللي مرتبط بالقطب الموجب ديال المولد. ولي زيون كاع لي زيون اللي كاينين في لا سوليسيون ديال سي او 2 بلس كاملين اللي كاينين في لا سوليسيون هاجروا لهاد الجهه هادي. داكوغ. دونك بويسك لو كورون يعني كيسيركويلي في لو كورون الكتريك يعني في سيركوي الكتريك. دونك لو كورون الكتريك اللي كاين هنايا في هاد لا سوليسيون كيفاش كيكون هو كيكون عباره عن انتقال ديال لي زيون. كورون الكتريك حنا كنعرفوا انه في السيركوي كيكون هو عباره عن انتقال ديال زيليكترون. الكورون الكتريك نديرها بان اون اوتر كولور. الكورون الكتريك بطبيعه الحال هاد المعلومات مهمين عندنا هاد العام في الباك بطبيعه الحال دائما كنعاودوهم. طلع في الباك طلع ان شاء الله ناظم ومبازي. داكوغ. دونك لو كورون الكتريك يكون لو سونس ديالو عكس لو سونس ديال لو كورون. دونك باغ كونطخ هنا لي زيون غادي نشوفو لو سونس ديالهم. دونك اشنو شفنا ان لي زيون نيجاتيف ايمينو 4 موان هاجرو فيغ هاد يعني فيغ هاد لانود. داكوغ. لي بول بوزيتيف. دونك لي زيون نيجاتيف مالهم يعني ال ايميغ كيهاجرو فيغ لو بول لي او بول بوزيتيف. داكوغ. و لي زيون بوزيتيف لي كاتيون après les anions les cations كيهاجروا فيغ لو بول لي بول نيجاتيف يعني فيغ لا كاثود. دونك شكون هو فيهم اللي كيمشي مع لو سونس دو كورون. دونك هنايا هذا هو لو سونس دو كورون بحال عقارب عكس عقارب الساعه. داكوغ. دونك لي كاتيون لي زيون بوزيتيف هما اللي كيهاجروا في نفس لو سونس دو كورون في نفس لو سون يعني كونفونسيونيل دو كورون الكتريك. دونك شنو كنستنتجو اللي كيهمني انا شنو كنستنتجو ان لو كورون الكتريك لي سوليسيون هو هو عباره عن حركه ديال لي زيون. هو سي ان ديبلاسمون يعني ديال لي زيون. داكوغ. لي زيون بوزيتيف il émigre يعني vers les ions positifs il émigre vers la cathode ديالي au pôle négatif et les ions négatifs il émigre vers l'anode liée au pôle positif. D'accord. Donc خلاصة le courant électrique في les solutions électrolytiques هو c'est un déplacement des ions. D'accord. Déplacement des ions. Donc les ions هما اللي هما مسؤولين على مرور التيار الكهربائي في les solutions. دونك هذه هي اول بارتي. داكوغ. دونك غادي ندوزو دابا لا دوزيام بارتي اللي مهمه. دونك لا دوزيام بارتي في هذا لو كور هي لا لوا دوم. داكوغ. دونك كاملين كنعرفوا لا لوا دوم يو تيغال اللي سولتو غادي يقول لي لا لوا دوم استاذ هي يو تيغال ار فوا اي يعني لا طونسيتي دو لا طونسيون اونتر لي بورن ديال واحد الكونديكتور مثلا كونديكتور اوميك موصل اومي كتساوي لا ريزيستانس داك الكونديكتور اوميك فوا لانتونسيتي دو كورون اللي كيدوز فيه. ما عليناش. داكوغ. دونك شنو علاقه هنايا لا لوا دوم يعني بلي سوليسيون الكتروليتيك تبع معايا مزيان. دونك غادي ناخذ هنايا في هذا السيركوي غادي ناخذ ان جي بي اف. ان جي بي اف هو اللي كيعطينا داك الكورون اللي عقلتو عليه ان كورون سينوسواديل التيرناتيف. فين. دونك هذا الجي بي اف كيعطيني واحد الكورون اللي هو التيرناتيف. دونك هنا رد البال واحد المساله. هنا هاد الكيسيون كطرح في ليكزامان الكيسيون ديال هنا في لي سوليسيون الكتروليتيك توجور كنستخدموا ان جينيراتور يعني دو باس فريكونس. ان جينيراتور كيتسمى جي بي اف ان جينيراتور دو باس فريكونس. دونك هاد الجينيراتور شنو هو الدور ديالو هو انه كيعطيني ان كورون التيرناتيف. داكوغ. دونك هاد الكورون التيرناتيف ماشي هو لو كورون كونتينيو. حنا شفنا ديجا داك المولد اللي شفنا ديجا قبيله بحال هذا. داكوغ. دونك هاد المولد هنايا c'est un générateur de courant continu كيعطيني ان كورون اللي هو كونستانت و كونتينيو ما كتغيرش القيمه ديالو. باغ كونطخ كورون التيرناتيف مره كياخذ دي فالور بوزيتيف مره دي فالور نيجاتيف صافي كيتغير ما كيبقاش كونستانت. دونك هنايا توجور في هاد لي سوليسيون الكتروليتيك في هاد الدرس
كنستخدمو يعني ان جينيراتور دو باس فريكونس اللي كيعطيني هاد الكورون. دونك علاش؟ باسكو كتوقع الا استخدمنا ان جينيراتور يعني دو كورون كونتينيو كتوقع واحد الظاهره يعني في هاد لي يعني في هاد لي بلاك اللي عندي هنايا وفي هاد اولا حدا هاد لي زيليكترود كتسمى الالكتروليز. صافي كيبداو كيهضروا واحد الفقاعات وهاد الفقاعات كيشوشوا ليا على لي ميزور صافي ما كيعطيونيش دي ميزور اكزاكت. دونك حنا باش نتجنبوا دونك هاد الظاهره امتى كتوقع كتسمى يعني فينومين ديليكتروليز. دونك هاد الظاهره كتوقع الا استخدمنا يعني ان جينيراتور يعني دو كورون كونتينيو. دونك لا كيسيون اللي كتحط في ليكزامان كيقول لك لو بروف pourquoi on utilise يعني un générateur de basse fréquence. D'accord, donc pour éviter يعني le phénomène d'électrolyse tout simplement. عقل عليها راه parmi les questions de cours اللي كيتحطوا في les examens. دونك انا ديما كنحاول نعطيكم les questions اللي كيتحطوا في l'examen. ماكشاش كنشوفوا توجور دي بون نوت يعني في لي ستوريز. دونك ما عليناش. دونك هذه من جهه. دونك شنو عندي هنايا في هاد التجربه هادي؟ عندي هنايا ان جينيراتور دو باس فريكونس اون بيرميتر باش يحسب ليا لو كورون اللي كيدوز ليا يعني في سيركوي كامل. دونك فاش كنقول سيركوي كامل راه يعني راه هاد لا بارتي اللي فيها لي فيل اسلاك زائد هاد لا سوليسيون حتى هي راه جزء من لا سيركوي كيما التجربه الاولى. مزيان. دونك هنا هاد اون بيرميتر لو كورون اللي غادي يكون دايز في الاسلاك راه هو اللي غادي يكون دايز في لا سوليسيون. وهاد الفولتميتر شنو هو الدور ديالو؟ الفولتميتر هو غادي يقيس ليا لا طونسيون اونتر لي بورون ديال هاد لي دو بلاك او هاد لي دو لي الكترود سميهم اللي بغيتي الكترود دو لا بلاك بحال. دونك هاد الفولتميتر غادي يقيس ليا لا طونسيون او اونتر لي دو بلاك. دونك شنو لقينا لوغسك يعني كنغيروا لا طونسيون ديال الجينيراتور مثلا كنغيروا او كنلقاو ان لو كورون الكتريك اللي كيدوز بلي سيركوي تابقين عنده علاقه ب او تابقين عنده علاقه اللي هي واحد العلاقه اللي هي اضطراديه بروبورسيونيل ديريكت. داكوغ. دونك هاد العلاقه اللي هي علاقه ديال الوضوء. دونك لوغسك يعني اون اوغمونت لا طونسيون لاحظنا ان ايت حتى هو كيتزاد. دونك شنو هي العلاقه اللي لوغسك يعني كيتزاد لا طونسيون كيتزاد اي هي العلاقه ديال لا لوا دوم. داكوغ. دونك لوغسك لا طونسيون اوغمونت لاحظنا ان حتى لا طونسيتي اوغمونت. داكوغ. دونك يعني اش يعني ان من طبيعه الحال فاش كيتزاد لو كورون الكتريك هنا في هاد لي فيل راه حتى في لا سوليسيون لو ميم كورون الكتريك اللي دايز في لي فيل صافين. دونك بحال انت تعتبر انت بحال هنا عندك ان يعني بحال عندك هنا شي جهاز ولا شي ان كونديكتور اوميك. داكوغ. يعني هاد لا سوليسيون اللي عندك هنا ولا هاد لا سوليسيون اونتر لي دو بلاك حنا كندرسو هي لا سوليسيون اللي كاينه اونتر لي دو بلاك. هاد لا سوليسيون اللي كاينه لداخل ديال هاد المكعب. دونك ما عليناش. دونك يعني اش يعني ان هاد لا سوليسيون هادي اللي كاينه اونتر لي دو بلاك متفقين من هنا حتى لهنا كتصرف كوم ان كونديكتور اوميك بحال موصل اومي. كونديكتور اوميك راه شفناه في السانكيام هو واحد الجهاز كيتميز عنده مقاومه. داكوغ. وكيخضع لواحد القانون كيتسمى قانون اوم لا لوا دوم. دونك وقت ما زدنا في لاتونسيون دو كورون كتزاد لانتونسيتي. وقت ما زدنا في لاتونسيون عفوا كتزاد لانتونسيتي. يعني اش يعني ان هاد لابارتي ديال الماء اللي كاين انتر جوج لي دو بلاك راه كتصرف بحال شي كونديكتور اوميك بحال عندها مقاومه يعني بحال عندها اون ريزيستانس. والريزيستانس كنعرفوا ان الوحده ديالها هي الاوم. مزيان. دونك حنايا في هذا الدرس ما كيهمناش المقاومه كتهمنا لا كونديكتونس يعني خاصيه ديال المحاليل على توصيل التيار الكهربائي. دونك شنو هي العكس ديال المقاومه؟ هي المواصله هي عكس المقاومه. دونك اول حاجه نسولك بعدا شنو هي المقاومه. ديجا قلنا في السانكيام وفي الكاتريام اكسيتيرا. المقاومه هي خاصيه مثلا واحد الجهاز ولا واحد الفيليز على مثلا على مقاومه التيار الكهربائي. هي الخاصيه ديال واحد الجهاز على مقاومه التيار الكهربائي. الانسان عنده مقاومه متفقين. الانسان واخا ماشي جهاز ولكن حتى هو عنده مقاومه ديالو متفقين. الا كان مثلا طبيعه الحال كنعرفوا دوك مثلا الحوادث اللي كيوقعوا على الانسان مثلا فاش كيقيس شي سلك ديال الضو اللي هو عريان ولا سميتو طبيعه الحال راه كيقدر يموت. دونك ولا جا شي واحد وبغى يعتقو ما خصوش يقيسو. كيقول لك انه خاصك تقيسو بشي حاجه اللي هي عازله. دونك يعني كنستنتجو ان الانسان راه موصل. دونك الانسان عنده واحد المقاومه حتى هو راه تقريبا كتساوي شي 2500 اوم. يمكن المقاومه ديال الجسم الانسان تقريبا كتساوي 2500 اوم. ما عليناش. شنو هي المقاومه؟ هي خاصيه واحد الجهاز ولا واحد الفيليز ولا متفقين على مقاومه التيار الكهربائي. دونك شنو هي المواصله؟ هي العكس ديال المقاومه. هي خاصيه واحد الجهاز على توصيل
متفقين؟ خاصية واحد الجهاز أنها توصل التيار الكهربائي. دونك واحد الجهاز مثلا فاش كنقول لك مثلا كاين الالومنيوم، عفوا كاين الفضة ألجي، وكاين النحاس. إلا كنت شكون هو اللي كيوصل الكورون إلكتريك مزيان غتقول لي بطبيعة الحال الفضة. دونك علاش؟ لأن قرينا حنا في السانكيام أن النحاس لا ريزيستونس ديالو كبر من ديال الفضة. متفقين؟ دونك داكشي اش كنديرو في الاسلاك اللي كنديرو مثلا في كيوصلونا التيار الكهربائي مثلا للدار كنديروه من النحاس. علاش؟ لانه النحاس رخيص، واخا نورمالمون خصنا نديرو الفضه لان كتوصل مزيان، ولكن النحاس رخيص، الفضه غاليه، الا جينا نديروها راه غادي يشفروها. ما عليناش، خرجوش على الدرس. دونك المواصله ديال الفضه مثلا احسن من ديال النحاس. دونك المواصله لان النحاس عنده مقاومه اكثر. دونك العلاقه اللي غتكون بين لا كونديكتونس، عفوا بقيت كنشرح بالعربيه، لا كونديكتونس، علاقه entre la conductance et la résistance هو أن la conductance كتساوي l'inverse ديال la résistance. donc la conductance كنرمزو ليها G majuscule. d'accord. donc la résistance كنرمزو ليها R. donc la conductance كتساوي هي l'inverse ديال هي الخاصية اللي يعني عكس هي الخاصيات المقاومة tout simplement. donc هذا المحلول بما أنه لقينا أنه عنده خاصية ديال المقاومة، عنده une résistance، دونك حتى هو راه عنده اش، عنده اون كونديكتونس. دائما يعني الا عندك لا ريزيستونس وبغيتي تحسب لا كونديكتونس كتقسم يعني 1 sur R. دونك لا كونديكتونس الوحده ديالها هي سيمنز وكنرمزوا لها باس ماجيسكول. علاش كنرمزوا لها باس ماجيسكول؟ لانها يعني فيها هي اسم ديال عالم. متفقين؟ وقت ما كان شي وحده فيها اسم ديال عالم كنديروها بالماجيسكول. باغ كونطخ السكوند كنديروها باس مينيسكول. داكوغ. دونك هذا كيتسمى لا لوا دوم. داكوغ. دونك الا جينا كاينه واحد العلاقه اخرى ديال لا لوا دوم هي اي كتساوي جي فوا اي. هذه هي العلاقه الثانيه. داكوغ. دونك كاين جوج علاقات ديال كاين العلاقه الاولى داكوغ ديال اي كتساوي ار فوا اي، وكاين العلاقه الثانيه اي كتساوي جي فوا اي. هذه لا لوا دوم يعني بلا ريزيستونس، هذه لا لوا دوم بلا كونديكتونس. داكوغ. دونك راه ساهله تبرهنها. تبداي من هذه، متفقين؟ تبدايا من هادي وتعوض هاد ار ب 1 سور جي، لان جي كتساوي 1 سور ار، دونك ار كتساوي راه هي 1 سور جي، وتصيفط اي الجهه الاخرى وتجيب وتخلي اي في هاد الجهه. داكوغ. دونك انت هذاك هي الماط. دونك انت رد البال في لي زيكزيرسيس فاش يعطيك لا طونسيون. متفقين؟ دونك هنا لا طونسيون باش نسينا ما هضرناش الوحدات. لا طونسيون لانتونسيتي بالامبير، جي بالسيمنز، وهادي بالفولت. دونك في التمرين فاش يعطيك يعني لا طونسيون واش يعطيك لا طونسيتي دو كورون، راه اوتوماتيكمون خصك تفكر في هاد العلاقه هادي، تفكر في هاد لي دو غولاسيون، في هاد لي تخوا غولاسيون. اي كتساوي ار فوا اي، جي كتساوي 1 سور ار، و اي كتساوي جي فوا اي. دونك دابا غادي نحاولوا نسترقوا لحاجه اخرى. داكوغ. غنحاولوا نسترقوا لحاجه اخرى اللي مهمه بزاف. دونك شنو هما الحوايج اللي كيأثروا على هاد لا كونديكتونس؟ قلنا لا كونديكتونس جي هي خاصيه مثلا خاصيه ديال بويس كنهضروا على لي سوليسيون، هي الخاصيه هي لا كاباسيتي ولا لابتيتود ديال واحد لا سوليسيون. متفقين؟ افير باسي لو كورون الكتريك. متفقين؟ هي الخاصيه ديالها على توصل التيار الكهربائي. تقدر تكون هي واحد لا سوليسيون كتوصل الكورون الكتريك احسن من واحد لا سوليسيون. دونك حنايا كنشوفوا دابا لا سوليسيون اللي كتوصل ليها لو كورون مزيان. دونك هاد لا كونديكتونس غادي نشوفوا باش كتغير. دونك يعني كتغير بلوزيور بارامتر. لو بروميير بارامتر اللي غادي نشوفوا هي لا ديستونس ال. لا ديستونس ال. دونك لا ديستونس ال. دونك ما هضرناش على واحد المساله، هو هاد لي دو بلاك، وهاد لا سوليسيون هادي كتسمى سيلول كوندكتيميتريك. هاد لي دو بلاك داكوغ مع هاد لا سوليسيون اللي كاينه لداخل كنسميوهم ان سيلول كوندكتيميتريك. داكوغ. دونك هاد لا ديستونس اونتر لي دو بلاك كنسميوها لا ديستونس ال. كتسمى لا ديستونس ال. داكوغ. هاد لا بلاك عندها اون سيرفاس اس، متفقين؟ لا سيرفاس هي الضلع فيه الضلع. داكوغ. دونك غادي نشوفوا
يعني شنو هو التأثير ديال هاد المسافة L على لا كونديكتونس. متفقين؟ يعني فاش كنقول لا كونديكتونس كنقول لو كورون الكتريك. دونك لا كونديكتونس الا كانت كبيره، انت عاد تسولي راسك واش لا كونديكتونس الا كانت كبيره واش لو كورون، يعني لانتونسيتي دو كورون غادي تزيد ولا تنقص. والا كان عند واحد لا سوليسيون لا كونديكتونس ديالها كبيره، يعني عندها واحد الخاصيه ديال توصيل الكهرباء كبيره، واش لانتونسيتي دو كورون غادي تزيد ولا تنقص؟ بطبيعه الحال غتقول لي الصدره غادي تزيد. مزيان، متفقين؟ دونك هنا دابا غادي نشوفوا واش الا تزاد هاد لا ديستونس ال واش الجي غتنقص، متفقين اولا غادي تزاد. دونك انت اش قلنا حنا هاد لا سوليسيون ماش كتكون من دي زيون، ولي زيون هما المسؤولين على مرور التيار الكهربائي. داكوغ. دونك شفنا واحد الخاصيه ولا واحد العلاقه في السانكيام، ان التيار الكهربائي كيساوي هو لا كونتيتي د شارج او لا كونتيتي ديليكتريسيتي، متفقين، ديفيزي على لا دوغي لا دوغي دو ديبلاسمون ديال ديك لا كونتيتي ديليكتريسيتي. داكوغ. هي كميه الكهرباء اللي كتدوز ليا فواحد المده زمنيه، كميه الكهرباء، كميه الالكتريسيتي اللي كتدوز ليا فواحد لا دوغي. دونك انت مثلا زدتي هنا هاد المسافه هادي، متفقين، زدتي هاد المسافه رديتيها كبيره. داكوغ. دونك هنا مثلا الا كان هذا هو البول بوزيتيف وهذا هو البول نيجاتيف، مثلا لي زيليكترون جايين بحال هكا، متفقين. هادوك لي زيليكترون قلنا هما حاملات الشحن، هما لي بورتور دو شارج. هنايا هاد لي زيون مثلا نيجاتيف اللي غادي ياخذوا هاد لا شارج ويمشيو لوطخ سيرفاس ولا لوطخ الكترود. دونك الا جاو يهاجروا من هاد البلاصه يعني لهاد لوطخ الكترود، الا كبرتي لهم حتى ديك لا ديستونس، شنو غادي يوقع لهم؟ غادي يسرقوا واحد المده طويله. داكوغ. دونك اش قلنا حنا اي كتساوي هي كيو على دلتا تي، شده التيار كتساوي كيو على دلتا تي. الا زدتي لهم نتايا هاد لا ديستونس هادي، متفقين، هاد لي بورتور دو شارج اللي هما قلنا لي زيون في لا سوليسيون غادي يسرقوا واحد المده طويله باش يقطعوا يعني فيغ لوطخ كوتي. لي زيون نيجاتيف غادي يسرقوا واحد المده طويله باش يمشيو لهاد الالكترود، ولي زيون بوزيتيف تما غادي يسرقوا واحد المده طويله باش يمشيو لهاد الالكترود. داكوغ. دونك اشنو غادي يوقع؟ هاد لا دوغي غادي تكبر، لان المسافه كبرت لا دوغي غادي تكبر. ولا كبرت هاد لا دلتا تي، شده التيار غتنقص، متفقين. قلنا الا شده التيار نقصت بطبيعه الحال شنو غادي يوقع؟ الجي دائما غاديه مع اي، دائما غاديه مع اي، متفقين. الا تزادت اي غتزاد جي، ولا تزاد جي غتزاد اي. دونك مادام اي غتنقص يعني جي غتنقص. دونك نتايا فاش كتكبر ديك لا ديستونس اونتر لي دو بلاك، يعني كتطول عليهم ديك المسافه، دونك غادي يسرقوا واحد المده طويله لي بورتور دو شارج. داكوغ. دونك علاش انا كنفصل في الدرس، واخا كنتمنى الدرس ما يجيكش ممل، ولكن باش اتعقل على العلاقه ديال لا كونديكتونس ما غاديش تحتاج انك تحفظها باقي، لانك فاهمها دابا. دونك يعني يعني الا زدتي في لا ديستونس ال، قلنا شده التيار غادي تنقص، يعني ان جي غادي تنقص. دونك العلاقه بين هذه وهذه كتسمى بروبورسيوناليتي انفيرسي. داكوغ. التناسب عكسي، الا تزادت هذه غتنقص هذه. داكوغ. دونك هذه الاولى. دونك المعيار الاول هو قلنا يعني لا لونغور ال، صافي. دونك المعيار الثاني اللي غادي يأثر ليا على لا كونديكتونس هو لا سيرفاس. هاد لا سيرفاس هادي، داكوغ. دونك هاد لا سيرفاس هادي يعني الا كبرت ولا الا صغرت، داكوغ. دونك سي اون اوغمونت سيت سيرفاس، دونك لا كونديكتونس اوغمونت، لا كونديكتونس اوغمونت، داكوغ. دونك تو سامبلومون علاش؟ لانه مثلا هنا هاد لي بورتور دو شارج، نفترضوا مثلا انك خديتي واحد لا بلاك، وهاد لا بلاك ما دخلتيهاش كامله في لا سوليسيون، دخلتي لواحد الجزء بحال هكا، داكوغ. دخلتي لواحد الجزء، متفقين. نفترضوا لي زيليكترون هما كيجيو لهنايا، كيجيو حتى لهنايا. دونك دائما هاد لي زيليكترون هما اللي كيدوزو لا شارج في الاول لي زيون، ولي زيون عاوتاني كينتقلوا من بلاك لبلاك وكيدوزو لا شارج عاوتاني لي زوتر الكترون باش يكملوا الطريق ديالهم. دونك انت مثلا بحال عندك هنايا بزاف ديال لي زيون مثلا في لا سوليسيون، تصور مثلا عندك بزاف ديال لي زيون في لا سوليسيون، داكوغ. وهاد لي زيون باش ينقلوا مثلا ديك لا شارج يعني لا بلاك،
هما كيقدروا فقط ها هي لا سيرفاس هي اللي مغموره، هي اللي داخله في لا سوليسيون. داكوغ. دونك هاد لي زيون كاملين كيتسناو يدوزو هاد لا شارج، يعني هاد لي زيليكترون هادو اللي هنا. دونك غادي يقدروا فقط يعني يتعاملوا فقط مع لي زيون لي زيليكترون اللي كاينين في هاد لا بلاك هادي. دونك مادام انهم يقدروا يتعاملوا مع هادي، دونك شنو غادي يوقع؟ غادي خصهم يتسناو. دونك غيتسناو شنو غادي يوقع؟ المده الزمنيه ديال تي غادي تكبر. مثلا خديتي مثلا واحد لابلاك اخرى، ولكن هاد لابلاك الثانيه غمرتيها كامله، يعني اون ايميرجي واحد لابلاك يعني توتالمون دون لا سوليسيون. دونك هنايا هاد لي سوليسيون كاملين غادي يبقاو يعني كينقلوا ليا لا شارج ديالهم لي زيليكترون اللي كيتسناو مثلا هنايا. دونك هنا هاد لي زيون اللي كاين هنا ما غاديش يتسناو، دونك لا دوغي ديال تي هنايا غتكون قليله. داكوغ. دونك لا دوغي ديال تي ديال شنو هي لا دوغي ديال تي؟ لا دوغي ديال تي ديال الديبلاسمون ديال لا شارج، لا ديبلاسمون ديال ليكتريسيتي كتنتقل من لي زيون لي زيليكترون فواحد المده قليله. داكوغ. دونك لي زيليكترون ما كيتسناوش هنايا. داكوغ. دونك انا باغ كونطخ هنايا واحد العدد قليل ديال لي زيليكترون اللي كاين هنايا هما اللي غادي يتبادلوا لا شارج مع هاد لي زيون. دونك الا قلنا الا تزاد ديال تي اي كتنقص، ولا نقصات اي جي كتنقص. دونك هنايا علاش نقصات؟ علاش دلتا تي كبرت؟ لان نقصنا من لا سيرفاس. دونك الا نقصنا من لا سيرفاس جي ال ديميني. دونك هادشي ماشي مطالب انك باش تفهمو، ولكن الا فهمتيه راه سي بيان. داكوغ. دونك الا نقصتي من لا سيرفاس هاد لا دوغي هاد لي زيون صافي غيسرقوا واحد المده كبيره باش ينقلوا لا شارج ديالهم كاملين من لي زيليكترون، لان عندك واحد العدد قليل ديال لي زيليكترون اللي داخلين مثلا في لا سوليسيون. دونك ما عليناش. دونك اش قلنا؟ الحاجه الثانيه سي لا سيرفاس اوغمونت، زدتي في لا سيرفاس ديال هادشي راه عندنا في التمارين في لي زيكزيرسيس. سي لا سيرفاس اوغمونت يعني لا كونديكتونس اوغمونت. سي لا ديستونس اونتر لي دو بلاك يعني اوغمونت، لا كونديكتونس المواصله كتنقص. داكوغ. دونك لا دوزيام شوز هي لا تمبيراتور. لا تمبيراتور سي لا تمبيراتور اوغمونت لا كونديكتونس اوغمونت. الا زدتي في لا تمبيراتور ديال لا سوليسيون لا كونديكتونس كتزاد. علاش؟ دونك هاد لي كيسيون هادشي اللي كنشرح يقدر يحطو الاستاذ كيسيون دو كور في ليكزامان، ممكن يقدر يسولك يقول لك علاش لا سيرفاس هادي، ولا يقدر يقول لك علاش لا تمبيراتور هادي محتمله بزاف. دونك هادي بارفوا كنشوفها هادي. داكوغ. دونك لا تمبيراتور غادي محتمله بزاف، يقول لك مثلا علاش لا تمبيراتور سي اون اوغمونط لا تمبيراتور واش لا كونديكتونس يعني كتزاد او بوركوا. صافين بوركوا علاش غادي. دونك الا زدنا في لا تمبيراتور شنو كيوقع لدوك لي زيون؟ لي زيون فاش كتزاد لا تمبيراتور الحركه ديالهم كتزاد. دونك فاش كتزاد الحركه ديالهم يعني لا فيتيس ديالهم كتزاد. يعني اش؟ يعني هما غادي يوليو يقطعوا واحد هذيك لا ديستونس اللي غادي يقطعوا من بلاك لبلاك، لي زيون بوزيتيف ولي زيون نيجاتيف غادي يوليو يعني فاش غادي تزاد لا فيتيس ديالهم غادي يوليو يقطعوا يعني ديك لا ديستونس في واحد المده اللي هي قل. دونك الا قطعوا في مده اللي هي قل قلنا اي كتساوي كيو على دلتا تي. الا صغرت لا ديستونس، الا صغرت المده الزمنيه اي كتزاد. داكوغ. دونك لو كورون il augmente. يعني الا تزاد لو كورون كنعرفوا ان لا كونديكتونس راه تزاد تو سامبلومون. دونك عقل عليها لا تمبيراتور فاش كتزاد لي زيون الحركه ديالهم كتزاد، يعني لا فيتيس دي زيون كتولي كبيره. ولا تزاد لا فيتيس ديال لي زيون بطبيعه الحال كيسرقوا مده صغيره باش ينتقلوا من بلاك لبلاك ولا من الكترون لالكترود. دونك لا كونديكتونس il va augmenter. دونك هادو هما باغمي لي بارامتر اللي كيأثروا، هادو هما لي 3 بارامتر اللي عندنا في الكل كيأثروا على لا كونديكتونس. دونك الحاجه الثانيه، دونك هادي لا بروميير بارتي ديال الكور غادي نحاول نحبس هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل. دونك لا دوزيام بارتي ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا فيها لو كور، تشوفوا لا كورب ديتالوناج. داكوغ. دونك خليك معايا وننتقلوا لا بارتي الثانيه. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.